في البدعيه عندنا 2.5 مترات. في 2.5 مترات نقلعوا 50 سنتيم. تكون معايا؟ 50 centimes، c'est-à-dire هذا راه 50 سنتيم على متر ونص، 50 سنتيم على متر ونص. صحيح، 50 سنتيم على متر ونص في حالة الوحدة اللي كنت تكون عريضة. كي نبدو نقصو كيما كان هنا نديرو 45، نجمو نديرو حتى 40. وحده كي تكون قليله بزاف، لا ماشي قليله، شغل la forme. بغيت ندير انا حاجه صغيره. هذا patron، وتشوف هاي وتميزو فيه. قادر انا ديرها وحده صغيره، نقولوا حنا تاع مرا كبيره، بصح قادر غير هو تصغرها. شوف، صحيح، شغل تنقصي منه ب les mesures تاوعك ني نعطيهم لك. هادو هادي شحال، هادي شحال وراها. ها هنا عطاتنا 34. كون معايا هنا تاع الرقبه، هنا 20 سنتيم، هنا 11، 12 طول الكتف. منها للإبط عندنا 24 ونزيدو تاع الإبط. تسمى هنايا على حسب المرأة، كي تكون سمينة تكون رقيقة تنقصي لها، تخليها نديرو 10، نديرو 10 على 10، ولا نديرو كي تكون المرأة سمينة نديرو 12 على 12. لا بغا يكون الزر شويه صغير، وكي تزيديها في الابط يعطينا القياس تاعنا كيما المراه اللي كي بغيتها. صحيح صح. هنا غادي هاي يعني هذا نستغني عليه، انا غادي نفصل direct. حنا شحال قلنا هنا؟ شحال شفنا فيه؟ 12. لا، شحال شفنا؟ 34. 34، 34 نديروها على 2. les épingles قلت لكم انتوما شكون هما اللي قلت لهم؟ لا، انا خليتها في الدار. لا ما تخلوش، راكم جايين تقروا. لا ما اي هكا يطيحوا لك. لا، عندي في المخادمه قالت كان قطعي. هنا راه عندنا صدر وظهر، هنا راه عندنا صدر وظهر. صاي ها هو صدر وظهر. باش نفصلوا حنا الاول شنو نديروا؟ نفصلوا بالظهر. علاه نخدموا الاولى في الجلد؟ علاه ما نضيعوش الكتان. تسمى الجلد نقدروا واه. قلنا لهنا شحال. فهمتكم؟ قلت لكم ال patron هذا تاع patron هذا يقعد عندكم، صحيح؟ انا غيطتكم هكا عشوائيا على اللي مدتهم في هذاك الاخر تاع 34. راهم هنا شغل انا نوجد لك فيه، بصح عطيتك الشهواله، بصح انت كي يكون عندك ال patron ما صاي ما ماشي شرط غادي نقول لك روحي نقصي كيما 3 شهور كما دير راكم في les patrons ونفهمكم كي يخدموا تخرجوهم زينين، صاي راكم الله يبارك. ها صحيح؟ صحيح. شغل انا كي راني نفصل معاكم نوري لكم ما معنى التفصيل. بغيتي قياستك 34، هنا 12 وهنا شحال مع الابيط، ها شحال جات. من بعد نتوما كي تفصلوا تنجموا ديروا. صحيح، حنا نقولوا لك شغل. كتبيهم. صحيح. هايا. شو وليدنا سيطروا على ديك. هذيك تخافي غير ما يكونش عندك. انت جبت هذا. ها patron تاعو هنا، باش نجاليزو هذا بهذا. اللي بدا ديروا المنتصف مع المنتصف، المبلع مع المبلع. هادشي اللي تمشى. ماشي. ماشينا يدير. طفوها طفوها. خلاص جبتيه. طنتو ستيلو نزيد شوية لي تاعنا نديرو كيما في طابلي. ها جا مقوص، خرجوا لي كيما هاك. ها الله يبارك. اليوم تفصلوا الجلد. الجلد انا ما جبتش. هاي واش نعطيك انا؟ وحده تلف الوحدة بينما. لا، هذا الاول. هذا تاع من دزل تاعك انت، انا نديرو هنايا نفصلو فيه. ما كاش مشكل، ما كاش مشكل. هذه القياسات كذا. ما جبت هذا. شحال قلنا؟ شحال قلنا؟ 34. الطول تاع الجلد اللي خدمناه قلنا الاولى شحال قلنا؟ الاولى شحال قلنا؟ على قلتوش؟ شحال قلنا؟ 34 على 2. الله بنتي راه هنا عندنا 12 كتف، عندنا 12 هنا قلنا 24. ها طاحت نيش 24، ما وزنتها ما والو. الله يبارك ما شاء الله. ها الله يبارك فيك الصحة. على 24 نزيدوها، كاين يزيدوها 10، هاي لا 10، كاين يزيدوها 12. شوفي. علاش كاين اللي تكون مراة شوية منها هكا. حنا هاد الصوالح هادو غير راني فيها فيكم هكا، هي ما غاديش ديروا منا ولا parce que ال patron عندكم صحيح، غير ددو هكا فكرة عامة على الدرس تاعنا. هذا نوعية صغيرة، ومعايا قولوا كده الجلد الاخر والراجل اعطيني هذاك هذيك كبير، هذا كبير. هذا كبير. شوفي شوفي هذا اللي شوفوا.